favorite soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. This shoot we have in mind, like having a very sleek, polished look, just to contrast a little bit with a sporty, casual outfit that we used to see them in. So for this shoot we have this very nice tuxedo jacket from Dolce & Gabbana. And the way I thought about having like a jumper underneath to twist a little bit this sleek look with like a blazer. And we have this total look like a tuxedo, very slim tuxedo. With a tie, a slim tie, all the outfit is black and white. Expectations, go on and feed them. This is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up. Oh, oh, when you get down, get up. اسمي عمر جابر وبلعب مركزي باك يمين. وبعت نادي الزمالك ومنتخب مصر الاولمبي. من احسن الاجوان الحمد لله اللي انا جبتها ويعني بعتز بيها وماتش البرازيل في كاس العالم الشباب كان جون التعادل وحققنا نتيجه كويسه مع البرازيل يعني. بدات من 6 سنين كنت في نادي النيل وبدات بعد كده رحت انبي فبعد كده قعدت في انبي 3 سنين بعد كده رحت بتروجيت قعدت فيها 5 سنين. لعبت كوره عن 3 سنين لعبت في نادي الاهلي وانا عندي 5 سنين ونص وبعدين رحت نادي المقاولين مشيت من عندي 16 سنه وبعد كده رحت نادي المقاولين العرب. Listen to your dad, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, vamos por todo. اول موقف عن نني كنا في منتخب الشباب في معسكر وكده ف هو حريص شويه يعني مش بخيل بس حريص فبقول بيقول لي عمر والله انا يعني بحوش فلوس عشان اجوز اخواتي وكده بقول له يعني نني اخواتك عندهم كام سنه؟ قال لي عندهم 6 سنين فبيجهزوا من دلوقتي مش عارف ازاي بس هو حريص شويه يعني مش بخيل. احسن جون جبته كان في ماتش النايجر التصفيات بتاع المنتخب الاول في شرق افريقيا كنا بنلعب مكان المنتخب الاول وكده فده احسن جون جدا جدا. مروان بقى يعني هو مروان الناس بتمسكه في المنتخب اللي هم بيهزروا معاه وكده يعني بس يعني مروان جدع وعمر بيقولوا حنقارنه عشان عارف كل حاجه. مروان؟ لا مروان بيحب الاغاني الشعبي شويه. Africa.